شوف سعيود شوف، جبد الاول ومن بعد مدها 1 2 ومن بعد طاح بيناتي دزاير فلسطين. شوف التشكيلة اللي دخل بها بوقرة، surtout الوسط بن خماسه، سعيود، مريزيق. هنا بولبينا جاه coup franc حطو كيما تاع كريستيانو mais جات بعيدة. هنا بن خماسه يسترجع الكرة ويمدها لبركان، بركان جاه فرصة للتسديد، يسدد ويماركي الاول. هنا شوف الخدمة اللي يديرها سعيود، حكم البالون طلع به من الدفاع حتى الهجوم، يمدها لبركان وبركان يماركي ال deuxième. هنا سعيود حكم البالون يراوغ، يلعب 1 2 ويربح بيناتي، يظهر لي هو اللي كان خاصنا مع السودان. هنا بولبينا ماركا الهدف الثالث. هنا شوف كيف كيف سعيود ينطلق بالكرة، يطلع راسه يمدها لبركان وبركان يراطي الهدف الرابع. هنا رايان قال لي حب يسيي زهرو تيرا من البعيد mais جات بعيدة. هنا لعبة شابة من المهاجم، تيرا tir ضعيف. خلاص الماتش. انا يظهر لي بوقرة كان عليه يحافظ على هاد التشكيلة، surtout الوسط كان عنده بن خماسة وسعيود، تزيد لهم لكحل وراك هايل.